باش نبارطاجي كيما هكذا كون نلقى les messages هذوك تاع الفيزا ما تتمدش والفيزا ما تتمدش والجزائر تفرغوا منا ومنا. mais تسمح لي خويا العزيز، est-ce que انت عندك ضمير انساني ولا واش عندك؟ عندك بلي قسما عظما كي قريت هذوك les messages كاع تمشوك درت هكا، est-ce que صح هادو يهضروا من نيتهم ولا راني غير نتخايل؟ لانه مش حاجة سهلة انك تهدر برك. وهذيك البنادم هذيك ال cas تاعها spécial، normalement نتوما اللي تخبطوا عليها الطابله و normalement نتوما اللي ديروا حاله عليها، d'accord؟ parce que هذيك البنادم راهي بين الحياة والموت، مش رايحة تفواياجي ولا رايحة تحوس ولا رايحة ما على باليش انا تحرق ولا همها الوحيد. سبحان الله العظيم، في الفيديو قلت لكم همي الوحيد انه نكبر ونقرا، هما يقراو وانا ما نقراش. هذا ابسط حق. لا اله الا الله. عبالكم باللي راني بلا راس. انا قلت بالك يتنمروا عليا parce que انا داخله في التيك توك، داخله في ال théâtre، voilà. قلت لكم انا داخله في التيك توك، داخله في ال théâtre، داخله نديبلاسي نبارطاجي حياتي، donc قلت بالك ما تقبلوش انه انا راني صح عايشه هكذاك. انا في الواقع صح صح اني عايشه هكذاك، ماشي كي راني في les réseaux sociaux زعما نبارطاجيكم بلي راني صح صح انا عايشه هكذاك. انا كي نعود pas bien نبارطاجيكم صوالح يبينوا بلي راني pas bien، ما نهدرهاش. كي نكون bien نبارطاجي معاكم genre انا صح جاية هكذاك. donc نتوما ما تقبلتوش، نتوما كيما راكم تقولوا بلي نص عبد وخارقه سما. انا هكذا عايشه، ربي كتب لي حياتي نعيشها هكذا، donc راني عايشتها واني متمتعه بحياتي. mais cas كيما هكذاك شغل مرض يا قسام، راهي دوموندي في حق لي normalement ما دومونديش من الناس. تجي لي انا وحدي عرقني يقول لي الفيزا ما تتمدش للناس كامل. عباك بلي انا كي نتنرفل ولي ما نهدرش، شغل راني حاكمه في اعصابي هكذا. ربي يهدي ما خلق، بالتالي ربي يهدي.